التبليغ هو خدمة عامة للناس وعبادة مباشرة، وهو من أهم أسباب التوفيق. وأنا سمعت من عدة أشخاص أنهم اليوم كانوا محصنين بالمعنى الحقيقي، لكنهم عندما أخذوا فسحة تبليغية لمسوا توفيقات، أقول هذا أنا شفت هذا تجارب الصالحين، لمسوا توفيقات عالية في تحصيلهم. وهذا هو بحد نفسه منشأ من المناشئ. احنا ندرس الدين ونعرف أن الهدى هو هدى الله، مو الهدى هو كثرة جمع المعلومات والتنطع بالأدلة والتكلف بها والحديث عنها بطريقة استعراضية. لا، هو حقيقة حتى يوصل إلى الحقائق هو يحتاج إلى توفيقات. ومن أهم أسباب التوفيق هو أن يبذل نفسه وعلومه التي تعلمها على قلتها، ودائما نشوف علومه قليلة، على قلتها أن يبذلها للناس. هو بذلها للناس واستعداده لخدمة الناس هو هذا يجعله من يعطيه فرصة عظيمة للتوفيقات في الجنبة التحصيلية.